الباقي. السلام عليكم ابو زيدون. عليكم السلام. شلونك عيني؟ الله يحفظك. ابو زيدون، قبل انت كنت ضعيف قبل 3 سنين. إيه، لا أجيب أنا. هسه سمنت. نعم. شنو السبب؟ وليش تركت الرجيم؟ وش قد كنت تاكل من كنت بالرجيم وش قد تاكل هسه؟ والله من كنت بالرجيم قلت اقلل من وزني حتى اشتغل عماله براحتي. لان تعرف السمن شوية ما خليك تشتغل. فبالرجيم كنت اكل يعني وجبة بسيطة مثل ما تقول، 6 كيلوات لحم، طبختين بيض، قونيتين ما شاء الله. بتيتة سلق، ما شاء الله. قونيتين ثوم، ما شاء الله، خوش رجيم. 30 40 راس خس. خوش وصفه. عندك 6 كيلوات عنب، 8 كيلوات تفاح، ما شاء الله. واني 5 صناديق خيار. يعني بين قوسين تاكل لك براد. لا، براد half لوري بالغدا. اي، لا لا، مو البراد اكبر من ال half لوري. لا، برجيم سوي. فهسه انا قلت على ما تحارم نفسي رجيم ورجيم او النفس تحاسبك بعد يوم. هسه اتجهت للاكل. الحمد لله والشكر، كنت اكل نص دجاجه، هسه اكل 4 ديوش. ما شاء الله. كنت اكل بيضة سلق، هسه قمت اكل كارتوني. ما شاء الله. كنت اكل طرحه مال طرشي، هسه اكل 7 كيلو طرشي. ما شاء الله. فلفل حار هندي هذا مدهرب اللي بعد كيلو عيونك تدمع. كنت اكل نص صبع، هسه اكل 3 كيلوات. ما شاء الله. الموز كنت اكل نص موزه، هسه اكل 11 كارتون. ما شاء وذاك الله. اليوم كليت كارتون ومن كليته بلعته هي ست هنا ما غصوا شلون بوكسيات. رحت للسونار، قالوا عندك سواده داخل، خذوني للسونار. قلت انا هذا شنو السالفة؟ قعدت بطني ساعة هيك ساعة هيك ساعة هيك ساعة هيك. اخر شيء بالسونار شافوا شيء اسود يطفر، قالوا عندك غرد داخل بالع بالموز. الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء لا الله. ولا قلي. انتهيت منها الحمد لله وشكر. فانا هسه سمنت، سمنت ترى مو من الاكل. لا، من الكذب.